مشاهدي ومتابعي قناة تيسير، السلام الله عليكم ومرحبا بكم في هذا العرض الجديد والهمزة الجديدة، عرض متميز جدا. هذه الأرض اللي كتشاهدوا أمامكم متابعينا الكرام مساحة ديالها 2 هكتارات، titre foncier، الأرض ديال الزيتون. الناس اللي كيقلبوا يديروا مشروع ديال أشجار الزيتون فجات على الطريقة الرئيسية كما كتشاهدوا متابعينا الكرام ومشاهدينا الكرام، إقليم الخميسات. ف2 هكتارات محفظة ومسجلة على الكودرون وعلى الطريقة الرئيسية بثمن همزة، ثمن مشجع. هاد الأرض ديال الزيتون، أشجار الزيتون كتصدق هنا بواحد الطريقة رائعة، يعني المنطقة ديال الزيتون بامتياز هنا، والزيتون ما شاء الله راه عليه واحد الطلب كبير وكبير جدا، وراكم تعرفوا الثمن ديال زيت الزيتون شحال وصل، ولا دابا إقبال كبير على المشاريع ديال أشجار غرس أشجار الزيتون. 2 هكتارات محفظة على الكودرون متابعينا ومشاهدينا الكرام، ثمن همزة، ثمن يعني فاش نجيب لكم هذا العرض ديال الهمزة، عرض متميز. هذه شحال ما جبنا لكمش بعض العروض متابعينا ومشاهدينا الكرام، 2 هكتارات بالثمن ديال 20 مليون للهكتار الواحد، titre foncier يعني كاملة كتباع ب 40 مليون، والثمن فيه نقاش فيه تفاوض. فاللي بغى يزورها مباشرة يتواصل معنا، والف مرحبا به على قناة تيسير. الرقم ديالنا المعتمد الوحيد هو 06 70 96 48 84. 2 هكتارات صراحة affaire كما نقولوا، همزه، عرض متميز ديال الزيتون. الناس اللي بغات دير اشجار الزيتون فعرض متميز جدا على الطريقة الرئيسية في النواحي ديال اقليم الخميسات، ثمن 20 مليون الهكتار الواحد، والثمن فيه نقاش. اذا متابعينا ومشاهدينا الكرام، دائما الجديد على قناة تيسير، دائما العروض متواصلة. فالناس اللي كيشاهدوا قناة تيسير اول مرة او اكتشفوها اول مرة فيديروا abonner في القناة باش يوصلهم الجديد. دائما العروض متميزة على قناة التيسير. 2 هكتارات titre foncier بثمن ديال 20 مليون للهكتار الواحد، كتباع كاملة على الطريقة الرئيسية متابعينا الكرام ومشاهدينا الكرام. دائما الجديد على قناة تيسير، والى عرض جديد دائما معكم على قناة تيسير. شكرا على المشاهدة والمتابعة، ولا عرض جديد بحول الله، دائما الجديد ودائما الهموم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.